غادي نمشيو لثاني اقتراح واللي هو يعني الطريقه ديال تحضير الصلصه ديال البيتزا كيف ما قلنا، وممكن على انه نحتفظوا بها في المجمد حتى نبغيو اننا نصيبوا بها اي حاجه بغينا. فيعني الطريقه ديالها حتى هي سهله بزاف وكتوجد بطريقه سريعه بالنسبه لهاد الصلصه ديال البيتزا. وهما بزاف ديال السيدات يعني كاين انواع كثيره كيفاش ممكن نصايبوا صلصه ديال البيتزا، فاحنا اختارينا هاد الاقتراح ديال طريقه تحضير صلصه ديال البيتزا اللي كتوجد بسهوله. وغادي نحتاجو فيها كيلو ديال المطيشه بالقشور ديالها وبالزريعه ديالها، غادي نقطعوها غير على 4، بصله كبيره مقطعه رقيق، 2 بورويات مقطعين صغار، 2 دريسات ديال الثومه، علبه متوسطه ديال الحك مطيشه مركز الطماطم واللي مصايبه في الدار غادي يكون مزيان، 2 وريقات ديال الموسى، شويه ديال الزعتر، نص كاس ديال زيت البلديه، الملح والابزار، تحميره ومعلقه صغيره ديال السنيده. هادو المقادير باش نوجدوا الصلصه ديال البيتزا واللي ممكن انه نحتفظوا بها في المجمد. فوق ما مثلا عندنا يعني شي فطيره فيها صلصه ديال البيتزا اولا بغينا نديروا اي اقتراح اولا بيتزا بغينا نصايبوها مباشره كنخرجوها ديك الساعه كتبقى لنا غير الحشوه واش غنديروا الطون اولا سوسيس اولا كفته اولا غنخليوها غير بالخضره. فغادي ناخذوا بالنسبه لصلصه البيتزا كيفاش غنوجدوها لنا في المقادير كيلو ديال المطيشه بالقشره ديالها والزريعه ديالها مقطعه غير على 4، بصله كبيره وحده مقطعه رقيق، و2 بوريات حتى هما مقطعين رقيق البورو، 2 دريسات ديال الثومه، علبه متوسطه ديال مركز الطماطم حك مطيشه، 2 وريقات ديال الموسى، شويه ديال الزعتر، ونص كاس ديال زيت البلديه، الملح والابزار، شويه ديال التحميره ومعلقه صغيره ديال السنيده. في طنجره اول حاجه غادي ناخذوا ديك البصله مشلده رقيق مع داك البورو اللي مقطع حتى هو رقيق، غادي نشحروهم مزيان في شويه ديال الزيت حتى ينزل لينا ديك البصله والبورو يتشحروا. غادي نضيفوا ليهم يعني بطريقه العاديه، هو من الاحسن ناخذوا طنجره ما ناخذوش يعني المقله، ناخذوا طنجره ونشحروا فيها ديك البصله والبورو اللي مقطعين رقيق مع شويه ديال الزيت، ثم غادي نضيفوا ديك المطيشه اللي مقطعه على 4 بالقشره ديالها بالزريعه ديالها، وغادي نضيفوا المقادير كلها الا حك مطيشه وسنيده. يعني غادي نشحروا البصله والبورو مشحرين رقيق في شويه ديال الزيت في هذيك الطنجره، من بعد غادي نضيفوا عليها كيلو ديال المطيشه بالقشوره ديالها بالزريعه ديالها مقطعه غير على 4، غادي نضيفوا 2 دريسات ديال الثوم محكوكين، نضيفوا 2 وريقات ديال الموسى، شويه ديال الزعتر اولا زعتر على حسب المذاق اللي بغيتو، عريش ولا يعني شويه محكوك في اليد، وغادي نضيفوا نص كاس ديال زيت البلديه، نضيفوا الملح والابزار والتحميره. شنو اللي غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لينا غير معلقه صغيره ديال السنيده وهذيك العلبه ديال الحك مطيشه ديال مركز الطماطم هما اللي ما غاديش نزيدوهم. غادي نخليو هاد المقادير كلهم كيغليو تقريبا واحد نص ساعه 30 دقيقه. ملي كيغليو لينا المطيشه والبصله كيطلقوا الماء يعني ما يحتاج اننا نزيدوا الماء، غادي نخليوهم على عافيه مهيله حتى كيبدا يغلي لنا الخليط وكنشوفوا يعني مطيشه نزلات، ومباشره هذاك الخليط كله كنطحنوه في الطحانه. ملي كنطحنوه كنصفيوه، فاش كنصفيوه عاد كنرجعوه للطنجره وكنضيفوا ليه ديك الساعه ديك علبه ديال الحك مطيشه الا كان مصايب في الدار. عطينا شحال من مره ممكن تهزوه مثلا تقريبا جهد 2 معالق كبار، ما كانش غادي ناخذوا حك مطيشه متوسط مع معلقه صغيره ديال السنيده، وديك الساعه كنضيفوا شويه ديال الملح والابزار على حسب الذوق، وكنرجعوهم على عافيه مهيله حتى كتعقد لينا ديك الصلصه وكيتقاد لينا المذاق ديالها. وديك الساعه كنديروها يعني في علب بلاستيكيه ولا في يعني في بواطات اولا في بلاستيكات وكنحتفظوا بهم في المجمد، كتبقى يعني من شهرين حتى 3 شهور. ونحاولوا يعني في الغالب اننا نستغلوها فقط في شهر رمضان الكريم، ومن بعد يعني نصاوبوها تبارك الله كلشي متوفر. فكيف ما قلنا غير ناخذوا الطنجره نديروا فيها شويه ديال الزيت ونشحروا ديك البصله والبورو اللي مقطعين رقيق، ملي تشحروا لنا نضيفوا ديك مطيشه اللي غير مقطعه على 4 بالزريعه ديالها بكلشي بالقشره ديالها، نضيفوا 2 دريسات ديال الثومه، نضيفوا 2 وريقات ديال الموسى، شويه ديال الزعتر اولا عريش ديال الزعتره، نص كاس ديال الزيت البلديه، شويه ديال الملح والابزار والتحميره. ومن بعد كنخليو هاد المقادير كلها كتغلي واحد 30 دقيقه نص ساعه. من بعد هذاك الخليط كنطحنوه، ملي كنطحنوه كنصفيوه، وهذاك الخليط اللي صفينا اللي حصلنا عليه هو اللي كنرجعوه للطنجره وكنضيفوا ليه معلقه صغيره ديال السنيده وعلبه متوسطه ديال الحك مطيشه اولا 2 معالق كبار ديال الحك مطيشه، وكنبقاو يعني ممكن تبلو بشويه د الملح والابزار نصحوا الذوق مثلا الا احتاجينا،
وكنبقاو نخليو حتى كتعقد لينا هذيك الصلصه ديال ماتيشا. وديك الساعه كيف ما قلنا كنحصلوا على صلصه ديال البيتزا اللي هي واجده. يعني في الايام العاديه ممكن نديروهم في لي بات، يعني بسهوله غير نسلقوا سباكيتي او اي نوع ديال لي بات. ولا فرصه حتى مثلا الوليدات اللي تيكونوا في المدرسه، ولا مثلا في الويكاند ما تيكونوش الوليدات الصغار ما تيكونوش صايمين، ويعني الامهات كيلقاو صعوبه مع التوجاد، مع انهم ما غيوجدوش مثلا الغداء، فكيعكزوا على انهم مثلا كتجيهم ثقيله انهم غيوجدوا شي حاجه اللي هي صعيبه مثلا، او ما غاديش يستافدوا منها افراد الاسره كاملين، غيحصل العون في الوقيته ديال شهر رمضان. فممكن لا نصايبوا هاد الصلصه ديال البيتزا، ومباشره في الويكاند ملي يكونوا الوليدات سهوله غادي نسلقوا اي نوع ديال لي بات، وديك الساعه كنخرجوا يعني شويه من هاد لي بات، هاد الصلصه ديال البيتزا كيف ما قلنا اللي احتفظنا بها في المجمد، وكنصايبوها للوليدات مع الفرماج كتجي لذيذه بزاف. ولا بغينا نصايبوها قلنا صلصه ديال البيتزا كتليق البيتزا اولا الفطائر اللي فيهم يعني ماتيشا، صلصه ماتيشا، اولا الانواع ديال لي بات اولا سباكيتي مقارونيه.